اليوم بإفطار 1000 شخص من المهجرين من حلب وحمص وباقي المناطق المهجرة، وكان الإفطار الحمد لله رب العالمين تمام. وبعد الإفطار قمنا بعض نشاطات ولعبوا بالألعاب مدينة الملاهي مشان يطلعوا من جو الحرب اللي كانوا فيه، والحمد لله رب العالمين كانوا كلهم مبسوطين.